السلام عليكم. ان شاء الله في هذه لا فيديو غادي نرجعوا شويه نديرو ان بتي رابيل على لي سويت مع لي فونكسيون سويت افيك فونكسيون. هاد لا بارتي هذه كتكون هي لا بارتي 3 في الامتحان الوطني، يعني في ليتود دو لا فونكسيون. يعني كيعطيونا هما واحد المساله ان بروبليم كيكون فيه 3 بارتي. لا بارتي 1 راه معروف كيكون فيها واحد لا فونكسيون سميتها فونكسيون اوكسيليير، ومن بعد في لا دوزيام بارتي كيخدموا بلا فونكسيون برينسيبال هي اللي كيكون فيها التراساج دو لا كوف دو لا فونكسيون اف. ولا بارتي 3 كتكون يا اما كيعطيونا لي زانتيغرال، يا اما كيعطيونا مثلا في الامتحان لي زيكواسيون ديفيرونسييل، يا اما كيعطيونا لي سويت افيك لي فونكسيون. وحنا نحاولوا نخدموا هاد لا بارتي هادي. ملي كتسمع لي سويت افيك لي فونكسيون كيعطيو هاد المعطيات هادو، ها هما كيعطيونا اي دو ان بلس 1 est égal f de i de n، يعني عندنا en fonction de i de n، يعني عندها علاقه بلا فونكسيون برينسيبال، يعني بلاص i de n راه هي x، وكيعطيونا i de p يعني لو بروميير تيرم بيان u بروميير، داكا كيعطيونا شحال كيساوي هنا. وهنا هاد i يعني ان انترفال، يا اما غادي يكون بطبيعه الحال غادي يكون اللي كيفرضوا علينا يا اما n، يا اما كيكون مثلا غالبا n ولا n étoile، داكا. دونك هاد لي deux ensemble واخا نجيو لهنا. شنو هما لي كيسيون اللي كيكونوا عندي في هاد لا سويت افيك لا فونكسيون؟ كيكون عندي 4 كيسيون، عافاكم الا معقلوا هما اللي كاينين ديما. لا بروميير كيسيون كيطلبوا مني كيقول لي مثلا montrer par récurrence que quel que soit n appartenant à i يعني يا اما n يا اما n étoile، مثلا قالوا لي i de n comprise entre quoi et quoi، entre مثلا a et b. ركزوا معايا، يعني i de n elle est majorée par b et minorée par a، يعني elle est bornée. مزيان، هذا السؤال انا حاولت نجمعهم هنا، ما درتش كل وحده بوحده، يعني الا بغيت تخدم هكا كنخدموا كاين هاد لا كيسيون بحال هكا كنخدموا بها مباشره بلا ما نفرقوهم. نجيو هنا الا بغيت نخرج هاد لا كيسيون، يعني لا ديمونستراسيون ديال هاد اي دو ان باش تكون بان محصوره بين ا و بي، يعني الي بورني، شنو كنديرو؟ عندنا دي زيتاب. كنديرو الايتاب نيميرو 1 اللي هي فيريفيكاسيون، داكور، ولا انيسياليزاسيون. هاد ليتاب دو فيريفيكاسيون ديال pour n est égal، كنديرو لا فيريفيكاسيون pour le premier terme، كنديرو تحقق من اجل اول عنصر. n est égal à quoi؟ كتشوف الا كانت عندك لونسومبل n كدير هنا 0، ولا كانت عندك n étoile كدير 1. دونك شحال من حاله عندك هنا؟ يا اما دير 0 يا اما دير 1. متفقين حتى هنا؟ pour n est égal à 0 ou bien pour n est égal à 1 على حسب لونسومبل اللي عاطينك هنا. واخا نزيد من بعد on a إلا كنتي 0 غدير اي دو 0، كانت 1 غدير اي دو 1. دونك هنا ملي كتجي غادي تجي دير اي دو ان. شنو هي الان؟ يا اما 0 يا اما اي دو 1، يعني على حسب نتا داكشي اللي اختاريتي هنا. كومبخي اونتر كوا كوا اونتر ا اي بي. نعاود تاني كومبخي اونتر ا اي بي. حنا ماغاديش نديرو بجوج، غير وحده فيهم، يعني اما هاد الحاله اما هاد الحاله. الا كنتي خدام 0 غدير اي دو 0 كومبخي اونتر ا اي بي، كنتي خدام 1 غدير اي دو 1 كومبخي اونتر ا اي بي. مزيان، هادشي بغينا نشوفو واش صحيح ولا لا. فين هي اي دو 0 ولا اي دو 1؟ وهي هادي اللي الفوق، يعني انا غادي يعطوك اي دو 0 ولا اي دو 1، داكا، على حسب شنو عاطيني. عاطين اي دو ان غادي يعطوك 0، عاطي ان ايطوال غادي يعطوك اي دو 1. مزيان، انا كندوي غير على الامتحان الوطني، يقدر يعطي شي حاجه اخرى. المهم هنا غالبا هادشي اللي كيكون عندنا، يعني الامتحان النمطي كيكون هكا. نجيو هنايا ملي كتحقق كتشوف اي دو بي، يعني اي دو 0 ولا اي دو 1، الا كانت محصوره ما بين ا و بي كتكون ديجا هاد لا كونديسيون اي فيريفي. كتجي كتقول دونك كوا، يعني هاد لا بروبوزيسيون اي فري. دونك لا بروبوزيسيون، يعني العباره، دونك لا بروبوزيسيون اي فري pour n est égal. est égal à quoi؟ est égal يا اما 0 يا اما 1. دونك هذه كتسمى étape de quoi؟ étape de vérification. مزيان، نعاود. Pour n est égal à 0, on a i de 0 compris entre a et b, donc cette proposition est vraie pour n est égal à 0. Ou là, pour n est égal à 1, on a i de 1 compris entre a et b, donc la proposition est vraie pour n est égal à 1. يعني على حسب 0 ولا 1.
هذه ايطاب دو فيريفيكاسيون الاولى. ليطاب 2 كتسمى ايطاب اللي كيسميوها ليريديتي. دونك هاد ليريديتي كاين فيها بزاف ديال لي زيتاب. المهم حنا غنسميو ايطاب بار ايطاب. ايطاب الاولى قلنا كتسمى فيريفيكاسيون، ايطاب الثانيه كتسمى ليبوثيز دو ريكورونس اللي هي غنمشيو نقولو on suppose, bien supposons que, on suppose que I de n, هادشي اللي فارضين علينا هما هو I de n compris entre A et B. يعني هادشي كنعتبروه صحيح ولكن من اجل اول عنصر ماشي من اجل جميع العناصر. حنا دابا غير كنبرهنوا يعني هذه غير فرضيه افترضنا حيت تحققنا من اجل اول عنصر كاينه صحيحه، ولكن من اجل العناصر الاخرى الله اعلم ما عرفناش واش بالنسبه لجوج صحيحه ولا بالنسبه لثلاثه. هذا غير افتراض يعني افترضنا ملي لقينا من اجل اول عنصر صحيحه يعني تقدر تكون صحيحه من اجل عناصر اخرى. يعني كافتراض افترضنا بان راه اي دو ان محصور من ا و بي. مزيان باش تفهموها. ليتاب 3 كنمشيو دابا نديرو لا ديمونستراسيون. montrant que I de n plus 1 compris entre A et B. مزيان يعني I de n le terme اللي من وراه شنو هو I de n plus 1. يعني الا بينتي I de n plus 1 محصور بين A و B ايفيدامون غتكون I de n محصور بين A و B. مزيان هذه هي لا ديمونستراسيون باغ ريكورون. دابا حنا الهدف ديالنا هو باش نبرهنوا هذه. دابا عندنا جوج الحوايج. عندنا هذا المعطى اللي هو افتراض، هذا افتراض ولا خصنا نبينوه. انت كتنطلق من الافتراض باش تبين هادشي هذا. عقلوا ليطاب الاولى فيريفيكاسيون، الثانيه ليبوثيز، الثالثه ديمونستراسيون. دابا كلشي على هاد ليطاب هادي. دابا حاولوا تجيبوا معايا. دابا هنا فين كاين الفرق بين لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس مع لا فونكسيون وبين لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس الا كانت لا سويت فان اكزرسيس انديبوندون. مزيان نجيو هنا اش كنكتبوا هنا الجواب اللي بغينا غنجيو غادي نكتبوا ليهم d'après quoi l'hypothèse de quoi de récurrence. يعني فين هي النظريه هذه، فين هي الافتراض هذا. الافتراض ها هو يعني d'après l'hypothèse de récurrence on a quoi ها هي on a ركزوا معايا مزيان I de n compris entre A et B. كنعاودو نكتبو هادي. هذا افتراض كنطرقو من الافتراض ديالنا باش نوصلو لهذا. ملي توصل ليه صافي راه مزيان. دابا هنا باش توصل ليه هنايا فين كاينه التقنيه اللي يمكننا نخدمو بها باش يمكننا نديرو هاد لا ديمونستراسيون هادي. هاد اي دو ان غندخلو هنا اف وهنا اف وهنا اف بحال كنحسبو ليماج ديالاش ليماج ديال انترفال يعني ديال هادشي كامل. ولكن باش دير ليماج ديال هادشي هذا حنا اش كنعرفو في الدرس ديال لا كونتينيتي ليماج دان انترفال باغ اون فونكسيون كونتينيو كنشوفو خاص تكون لا مونوطوني بعدا داكا واش كرواسونط ولا ديكرواسونط وكتشوف الاعداد واش اوفير ولا فيرم يعني واش داخلين في المجال ولا خارجين. هنا كيبان لينا بجوجهم داخلين مزيان يعني كاينه ليماج ديالهم كنحسبوا لا ليميت لا والو. ولا كان لا فونكسيون كرواسون كيبقى الترتيب هو كان ديكرواسون كنقلبوا الترتيب. دابا هنا كتمشي ترجع للداله الرئيسيه لا فونكسيون برينسيبال اللي عطيناك تما يعني في الجزء الثاني كتشوف ديك لا فونكسيون اللي عندك. حنا دابا غنشوفوا كاينين جوج الحالات حاولوا تركزوا معايا. سي الا لقيتي لا فونكسيون برينسيبال اف اي croissante sur l'intervalle I. فين هو الانترفال I ها هو من A حتى B من A jusqu'à B. لقيتها كرواسونط كتكون هضره سي اف لقيتها اي décroissante sur l'intervalle AB يعني مرة كرواسونط مرة ديكرواسونط. ها انت بقى كرواسونط من بعد دابا يمكن لك تدخل لا فونكسيون ما تبدل حتى شي حاجه الترتيب يبقى هو يعني غتولي عندي بحال هكذا اف دو ا وهنا اف دو اي دو ان وهنا اف دو بي هما كاملين دخلت عليهم اف ولكن الرمز ما غادي يتقلب ما والو ها هو بقى الرمز هو وليماج دو ا فين كتقلب عليها في لا فونكسيون برينسيبال كتحسب ليماج دو ا وكتحسب ليماج دو بي صافي كيبقى داكشي هو وكتلقى بان اف دو اي دو ان شوفوا فيها مزيان اف دو اي دو ان ها هي اف دو اي دو ان هي اي دو ان بلس 1 يعني هنا تجي تكتب اي دو ان بلس 1 كومبريز ليماج دو ا غادي تلقى واحد العدد وليماج دو بي غتلقى واحد العدد وهادو بجوجهم يا اما غتلقاهم هما نفسهم ا و بي نفسهم واما غتلقاهم محصورين ما بين ا و بي
يا اما تلقاهم نفسهم. الا ما لقيتوش نفسهم ضروري يكونوا داخلين لي في هذا المجال من ا حتى ل بي. هذه الاولى. الا لقيتي لا فونكسيون كرواسون ولا لقيت هذيك كرواسون غتبقى عاوتاني دخل عاوتاني اف هنا اف دو ا و اف دو بي، ولكن هنا غيتقلب الترتيب حيت لا فونكسيون ديكرواسون. يعني هنا غادي تبدا ب اف دو بي والرمز تخليه هو هنا دير اف دو اي دو ان. ركزوا معايا. وهنا غادي دير اف دو ا. اش وقع لي دابا؟ ليماج دو ا شوف فين ولات، ليماج دو بي فين ولات، ولكن الرمز بقى هو سينا خليهم في بلايصهم وقلب الرمز اللي بغيتي بحال بحال. وهنا ملي غادي تحسب ليماج ديال هذا غادي يعطيك واحد العدد اف دو اي دو ان. ها هي اف دو اي دو ان هي اي دو ان بلس 1. ها هي اي دو ان بلس 1. وهنايا واحد العدد. ضروري هاد الاعداد غيكونوا محصورين ما بين ا و بي، ولا تلقاهم نفسهم، تلقاها ا وتلقاها عاوتاني بي، يعني تلقاها واحد جوج، ولا كانت زيرو تلقى زيرو مثلا و4. المهم على حسب شنو لقيتي نتايا. ملي وصلتي لهاد ليطاب هادي صافي كتجي ليطاب فينال كتقول ليه هنايا دابخي، ركزوا معايا، دابخي لو برانسيب دو récurrence, ركزوا معايا، le principe de récurrence, on a la proposition est vraie. فين la proposition quel que soit n appartenant à i قلت i تقدر تكون n ولا n étoile، وكتجي كتكتب i de n comprise entre a et b، يعني هادشي اللي باغيين. دونك cette proposition مالها est vraie. هادي la première question. ها الريداكسيون ديال الامتحان الوطني. la première question غنطلبوا مني la démonstration par récurrence ديال لا سويت مع لا فونكسيون. هادي اول سؤال كيتحط بحال هكا. دابا يمكن ليا غادي ننتقل للسؤال الثاني. Donc pour la deuxième question, يعني في la suite avec la fonction كيطلبوا مني l'étude de la monotonie de la suite i de n. الا كتبتي i de n بوحدها كتسمى terme général، الا درتي entre parenthèses كنقراوها suite باش تفهموا شنو كنقول. Donc étudier la monotonie de la suite i de n. شنو هي لا مونوتوني؟ يعني لا فارياسيون واش كرواسون ou bien décroissant. مزيان. باش نعرفوا لا فارياسيون ديالها حنا ديجا كنا حافظين واحد العلاقه اللي هي هادي، يعني هذيك خصكم تكونوا عارفينها. اون سي كو لا مونوتوني كندرسوها بهذا الشكل هذا. هاي كنشدو اي دو ان بلس 1 كنقصوا منها اي دو ان. هذه العلاقه اللي كانت عندنا، هذه تكونوا عاقلين عليها مزيان. ولكن اي دو ان بلس 1 ما عنديش، انا عندي اي دو ان بلس 1 كتساوي هي اف دو اي دو ان، و اي دو ان حتى هي. دونك هادشي ما يعني ما تخدمش لنا القاعده مباشره، ولكن كاينه الطريقه ديالها. ركزوا معايا مزيان. غنمشيو وغادي نحاولوا نكتبوا. شوفوا معايا مزيان. اون ا اي دو ان بلس 1 موان اي دو ان ايت ايكال. عاود كتبت هذه كيف ما هي. اي دو ان بلس 1 باش كنعوضوها هي اف دو اي دو ان. هاي اي دو ان بلس 1 هي اف دو اي دو ان. نجيو نكتبوا هنا هي اف دو اي دو ان، غنقص منها اي دو ان. هادي اي دو ان هاي بلاصه، وبلاصه اي دو ان بلس 1 عوضتها باف دو اي دو ان. مزيان. من بعد هنا كتجي كتقول لهم اون بوز، نضع فين ما تبان لك شي اي دو ان غادي نحيدوها ونحطو بلاصه اكس. دابا هادشي هذا هو الاهم. فين ما تبان لنا شي اي دو ان اون روبلاس اي دو ان بار كوا؟ بار اكس. دابا حيد لي الاي دو ان وعوضها باكس. اش ولي عندي؟ غتولي عندي بحال هكذا اف دو اكس موان اكس، يعني هاد اي دو ان باش عوضنا باكس. وهاد اف دو اكس ناقص اكس هادي كتسمى بوزيسيون غولاتيف. ركزوا معايا مزيان. هادي هي لا بوزيسيون غولاتيف. لا بوزيسيون غولاتيف انت ديجا في لا دوزيام بارتي ديال لا فونكسيون راك قريتي لا بوزيسيون غولاتيف ولا عطاوها لك في التمرين، يعني خرجتيها ديجا. يعني واش لا courbe de la fonction f se trouve au-dessus de la droite d'équation y est égale à x, ou bien se trouve au-dessous de la droite d'équation y est égale à x. يعني واش المنحنى فوق المستقيم ولا تحت المستقيم ديال المعادله y كتساوي x. مزيان. دونك هنا اف دي اكس موان اكس كتشوف انت عندك فيها جوج الحالات. يا اما غتكون لقيتي، ركزوا معايا مزيان، يا اما غادي تكون لقيتي ديجا اف دو اكس موان اكس سوبيريور ا زيرو، يعني سوبيريور ستريكتومون بيان او ايكال، ما كيهمناش دابا. و بيان غادي تلقى اف دو اكس موان اكس غتلقاها انفيريور او ايكال ا زيرو. يعني دونك عندك جوج الحالات، يا اما لقيتيها بوزيتيف يا اما لقيتيها نيجاتيف. وهنا غالبا كتكون ديما ستريكتومون. باش نركزوا اف دو اكس موان اكس سوبيريور ستريكتومون بيان اف دو اكس موان اكس انفيريور ستريكتومون. واخا الا لقيتي انت هادي ديجا، يعني في لا كيسيون كتقول مثلا دابخي كوا، دابخي لا بارتي نيميرو 2 من الكيسيون 3 ا ولا 3 بي، كتقول لي راه ديجا عندنا هادي، يعني هذا معطى عندك حتى في التمرين حتى ولا عندك معطى ملي خرجتي ولا عندك معطى. دونك هنا الا لقيتي هادشي هذا كترجع بلاصه الاكس
هاهي ترجع عاوتاني راه تعوضها ب اي دو ان. شوف اللي عندي هنا هادشي ايكيفالون. هاهي ايكيفالون اف بلاص اكس غادي نعوضها ب اي دو ان اللي كانش موان اي دو ان سوبيريور زيرو. وشنو هي عاوتاني اف دو اي دو ان؟ ها اف دو اي دو ان هي اي دو ان بلس 1. هاهي اي دو ان بلس 1 موان اي دو ان سوبيريور زيرو. يعني بان اي دو ان بلس 1 لقيتها سوبيريور ا اي دو ان. مزيان، هذه الحاله الاولى. يعني الا لقيتي اي دو ان بلس 1 اكبر من اي دو ان، سيتادير اي دو ان بلس 1 موان اي دو ان سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، يعني هادشي الا لقيتيه موجب ممكن تجي هنا تقول ليه دونك لا سويت اي دو ان اونتر بارونتيز كتقرا لا سويت وهذا كيتسمى تيرم جينيرال. دونك سويت اي دو ان اي هنايا غتكون كرواسونت. داكور، ماشي بالضروره تكون ستريكتومون هكذا، كتقول كرواسونت. اي دو ان اي كرواسونت سور كوا؟ سور لانترفال. شنو الانترفال كيعطيونا؟ هذاك الانترفال اللي كان عندنا في الاول قالوا لنا اي دو ان كومبري اونتر ا و بي، يعني في الانترفال ا بي. هذه هي لا مونوطوني. الا كانت اف دو اكس موان اكس في السؤال اللي قبل، يعني كتكون هذه في لابارتي 2. عقلوا عفاكم لابارتي 2 كتشوفوا واش لا كيسيون 1 ولا 2 ولا 3 ما عرفناش. نجيو هنا ولا لقيتي اف دو اكس موان اكس انفيريور ستريكتومون ا زيرو، كترجع عاوتاني كتعوض كتكتب ايكيفالون. هنايا اف دو اكس يعني هاد بلاصه اكس غادي نعوضها ب اي دو ان، غتولي اف دو اي دو ان موان اي دو ان انفيريور ا زيرو. سيتادير f de i de n ها هي i de n plus 1. Donc هنا غادي دير i de n plus 1 moins i de n inférieur à 0 équivalent à i de n plus 1 moins i de n هنا غادي تكون inférieur à i de n. وبالتالي صافي جينا لهاد لابارتي هادي ها هي، وتجي تقول ليه دونك i de n est une suite quoi est décroissante. Décroissance sur quoi? Sur l'intervalle من A jusqu'à B. مزيان. دونك هنا مشينا لا كيسيون نيميرو 2. كدير بهاد لا ميثود هكا، يا اما كتكتب هاد الشيء هذا كتمشي في هاد الجنب هذا اللي هو اف دو اكس موان اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، ولا كدير لابارتي ماشي بجوج، واحد فيهم كيكون ديجا عندك في اش في لا كيسيون، يعني في لابارتي نيميرو 2 كتقول شنو السؤال، واش 1 ا ولا 3 بي ولا معرفناش. داكوغ. دابا غادي نمشي للسؤال الثالث. دونك بالنسبه لهاد لا كيسيون اللي هي كيسيون نيميرو 3، طلبوا مني ديدوير لا ديدكسيون دو كوا كو اي دو ان اي كونفيرجونت. هنا كندويو على واحد لابارتي اللي هي لا كونفيرجونس. داكوغ. اش كتعني كونفيرجونت؟ يعني هاد لا سويت اس كيل ادمي اون ليميت فيني او بيان اون ليميت انفيني، يعني واش عندها نهايه يعني محدوده ولا نهايه منتهيه ولا نهايه غير منتهيه. مزيان. باش نوصل لهاد المساله هادي حنا قرينا ديجا واحد لا بروبريتي كتهضر على لا كونفيرجونس اللي كتقول لينا الا لقيتو لا فونكسيون كرواسونت ماجوري دونك elle est convergente، ولا ديكرواسونت مينوري حتى هي لا كونفيرجونت. لقيتي العكس راه كتكون ديفيرجونت. صافي مزيان. غالبا في الامتحان راه كيطلبوا مني كونفيرجونت صافي، حيت كتكون عندها واحد الليميت. نجيو هنا كتكون اي ليميت فيني. ديدوير كو اي دو ان اي كونفيرجونت، حنا نديروهم بجوج على حسب السؤال شنو عطينا. دونك حتى هنا ندير راسنا اش تقول لي puisque la suite i de n, puisque i de n est une suite quoi est maintenant لقينا croissante est croissante, puisque i de n est croissante est majorée par واحد العدد. حنا قلنا compris entre a et b. d'accord, entre a et b, donc elle est majorée par b مثلا. كتجي هنا كتقول ليه دونك la suite elle est donc elle est quoi, elle est convergente. اش كتعني convergente لكم؟ يعني الليميت ديالها c'est-à-dire que la limite quand n tend vers plus l'infini de i de n غتكون عندي الليميت فين، يعني غتخرج لي واحد لا ليميت نسميوها مثلا ال ولا نسميوها مثلا اكس. المهم غادي يخرج ليا اي ليميت فيني، يعني واحد العدد بطبيعه الحال غادي يخرج ليا عدد محدود. مزيان. ولا ما كانتش هاد الجمله هادي كتقول puisque i de n est لقيتيها انت مثلا décroissante et minorée
minoré par مثلا par A واحد العدد وهنا كتجي وتقول ليه donc elle est يعني la suite elle est quoi elle est حتى هي convergente مزيان يعني الليميت ديالها ليميت دو quand n tend vers plus l'infini ديال i de n est égal à un nombre يعني فين يعني un nombre بطبيعة الحال غيال مزيان دابا لا كيسيون غادي تجي اخر كيسيون هي الاهم كتكون على تقريبا شي 75 في الامتحان الوطني اللي كدوي لي على لا ليميت يعني كيقول لك دابا ملي قلتي لنا بان كونفيرجون وعندها نهايه دونك عطيني هاد العدد هاد النهايه شحال هاد العدد هذا شحال غادي يعطينا داكا دونك هذا هو السؤال غادي ندير دابا دونك اخر كيسيون في لا سويت افيك لا فونكسيون كيطلبوا مني كالكولي لا ليميت كون ان tend vers plus l'infini de quoi de la suite i de n. Donc ملي كيطلبوا مني حنايا الليميت ديال هاد لو تيرم جينيرال اللي هو i de n يعني الليميت ديال لا سويت اون جينيرال باش نحسبوا هاد لا ليميت هادي خاصك 5 المراحل 5 ايطاب ركزوا معايا فاكم ليطاب الاولى كتهضر على لا كونتينيتي حاولوا تركزوا ليطاب الاولى كتهضر على لا كونتينيتي خاص تقول ليه لا فونكسيون برينسيبال اللي عندها علاقه بهاد لا سويت ها هي اف يعني لا فونكسيون برينسيبال اف كتقول واش كونتينيو ولا ديسكونتينيو ضروري تكون لا كونتينيتي الا ما كانش لا كونديسيون يعني فيريفيي ما يمكنش لنا ننتقلوا لي كيسيون اخرين مزيان دونك هنايا غتقول لي اون اف اي كونتينيو sur quel intervalle sur l'intervalle AB ملي جبت هاد الانترفال هو اللي كيكون عندي في لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس يعني هو في لا كيسيون نيميرو 1 كيقولوا لي اي دو ان كومبري اونتر ا و بي مثلا هو هاد الانترفال مزيان ولا عطاوني مثلا غي اي دو ان بحال هكذا اي دو ان صغر مثلا من 4 ما تقولش لي من موال انفيني ل 4 حيت موال انفيني ما كاينش في لونسومبل ان داكا يعني ماشي غادي تقول من موال انفيني جوسكا 4 لا غتقول مثلا كنتي خدام ان غتقول من 0 ل 4 كنتي خدام ان 3 غتقول من 1 ل 4 عقلوا على هادي ولا قالوا لي اي دو ان سوبيريور ا 3 هنا ممكن تقول من 3 جوسكا كوا جوسكا بلس انفيني مزيان ولا قالوا لي محصور راه تقول لي محصور ما بين 3 و 4 ولا محصور ما بين ا و بي كيف درت هنايا بيان دونك نجيو لهاد لابارتي هادي ركزوا معايا فاكم قلنا اون اف اي كونتينيو سور الانترفال دونك لا كونتينيتي ما كاينش مشكل دونك نمشيو ليتاب نيميرو 2 راك كتهضر على لابارتونونس شنو هي لابارتونونس اللي هي كنهضروا عليها على الانتماء شنو هو الانتماء غتقول لي اون ضروري يكون حتى هاد لا كونديسيون خاصها تكون اون اي دو بي فين هي اي دو بي ها هو كيكون معطي في التمرين خاص يكون ضروري كاين في الانترفال ا بي يعني في هذاك المجال اللي هضرنا عليه ضروري هاد لا كونديسيون تكون نمشيو عاوتاني لا تروازيام ايتاب كتهضر على لانكلوزيون ركزوا معايا عافاكم لانكلوزيون شنو هي هاد لانكلوزيون هادي غتقول لي اون غتحسب ليماج ديال لانترفال ا بي اللي دوينا عليه الانترفال ا بي ديجا قلنا لكم هو في لا كيسيون نيميرو 1 تحسبتي ليماج ديالو قبيله ديجا درتيه في لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس خاص يخرج لك واحد لانترفال هاد الانترفال خاص يكون انكلو هادي لانكلوزيون خاص يكون انكلو في لو ميم انترفال اللي كان عندنا يعني خاص يكون واحد الانترفال هنا خاص يكون في نفس المجال هنايا يعني يكون هو نفسه ولا يكون شي انترفال وسطو يعني بحال كتهضر على القضيه ديال لا ريستريكسيون يعني بحال غير كنقتصروا على واحد المجال خاص يكون ديجا ضمن هذا المجال هذا نجيو هنا غنمشيو ليتاب نيميرو 4 اللي هي لا كونفيرجونس ركزوا معايا فاكم بالنسبه لا كونفيرجونس غتقول ليه واش لا سويت اي دو ان كونفيرجونت ولا لا غتكتب ليه هنايا اون اي دو ان اي كونفيرجونت درنا في السؤال اللي قبل قلنا ديدويا في لا ديديكسيون كونفيرجونت صافي دابا هادو شحال من ايطاب بربعه بقات لنا ليطاب الاخرى هذه المهمه غادي نديرو résolution ديما هكا كنخدمو résolution de l'équation
اللي هي f de x est égal à x. غادي نديرو لا ريزوليسيون ديال لاديكواسيون. و لا ريزوليسيون ديال لاديكواسيون x اللي غادي نلقاو دابا حنايا. Pour la résolution de cette équation, f de x est égal à x. كتمشي la fonction principale اللي عطينا صافي وكدير f de x est égal à x. كتقلب على لي سوليسيون، يعني كان المجهول اللي كنقلب عليه هنايا اللي هو لانكون اللي عندي هنايا كتهضروا على x. دونك هنا كنبقاو نقلبوا كنشوفوا يعني الحلول. مثلا لقينا x1 لقينا x2. حاولوا تركزوا معايا. دابا هاد x1 و x2 خاصهم يكونوا ليا في هاد الانترفال a b. داكشي كنعمل هاد الصباح حنا نقولوا اي دو بي راه كينتمي لهاد المجال هذا. كنقولوا بان كونتينيو على هاد المجال هذا. ليماج ديال هاد الانترفال انكلو في هاد المجال هذا. لا كونفيرجونس عاوتاني في داك المجال. كلشي نفس الهضره. دونك هنا ملي لقيتي هاد لي دو سوليسيون تقدر مثلا لقيتي هاد لا سوليسيون كتنتمي ليا للانترفال ا بي، ولقيتي هاد لا سوليسيون حتى هي كتنتمي ليا للانترفال ا بي. وانا راه باغي ليميت وحده، بغيت غير اكس، يعني خص يكون عندي فالور وحده. يعني انت ملي دويتي على لا ليميت راه ميمكنش يكونوا دو فالور، ليميت وحده اللي خصها تكون. دونك فين غنختار هنا اللي كتنتمي لهاد الانترفال؟ انا لقيتهم بجوج كينتميو، دونك هنا كاين ان بروبليم. ملي لقيتيهم بجوج كينتميو شنو كنمشيو لقاعده اخرى. اش كاينه قرينا في البروميير باك، كتقول لينا الا لقيتي شي سويت، ركزوا معايا مزيان، الا لقيتي سويت اش مثلا كرواسونت، لقيتي شي سويت كرواسونت يعني غادا كرواسونت كتكون اش. دونك قلنا لا سويت الا كانت كرواسونت كتكون اش؟ كتكون مينوري بار سون بروميير تيرم. داكوغ، حاولوا تركزوا معايا مزيان. لا سويت الا كانت كرواسونت يعني كيكون لو تيرم جينيرال ديالها كيكون مينوري بار سون بروميير تيرم، يعني supérieur à i de p. مزيان. دونك كرواسونت لقيناه مينوري بار سون بروميير تيرم. ركزوا معايا، هاد i de p فين هي؟ ها i de p، يعني خاص لا ليميت هذاك الحلول اللي خرجوا لك خاصهم يكونوا كبر من هاد i de p، كبر من هاد العدد اللي كاين هنا هو اللي كتاخذ. يعني كتاخذ هنا x1 ولا x2 اللي كبر من هاد i de p. عقلوا على هاد المساله هادي صافي مزيان. وإلا لقيتي لا سويت i de n لقيتيها décroissante، ركزوا معايا، كتكون ماجوري بار سون بروميير تيرم، يعني كتكون i de n inférieur à i de p. صافي مزيان. دونك الحل اللي غتاخذ هنا خصو يكون هو اللي صغر من هذا، يعني على حسب واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. قرينا هادي في البروميير باك، عقلوا مزيان هادي ديما كتخرجنا، ما كاينش شي مره ما يكونش هذا ولا ديما كيكون هاد المسائل هادي. سينو كتمشي لا فونكسيون برينسيبال في المنحنى، ركزوا معايا، كتمشي لاكو قالوا لي اف دي سي ايكال اكس. انت مثلا عندي واحد المستقيم، ها هو هذا هو المستقيم y ايكال اكس. كتشوف لا كورب واش كيقطع لي، مثلا جايه لا كورب بحال هكذا، واش كيقطع ليا هذا المستقيم هذا في شي نقطه، كاين تقاطع هنا، يعني كتجي وكتقلب على لابسيس ديالو، مثلا هذا هو اكس 1. دونك هذه هي الليميت اللي كنهضر عليها، يعني ممكن نمشي نكتب لهم لا ليميت quand n tend vers plus infini de i de n est égal à quoi est égal à x1. يعني هنا من المنحنى كنت رسمتي المنحنى كتشوف التقاطع ما بين المنحنى واش وهذا المستقيم ديال المعادله y ايكال x دائما. هادشي اللي كنت رسمتي، اللي ما رسمش ولا شي حاجه خطا في الرسم ولا شي حاجه، يعني الرسم اللي ما عندوش افيكاس ولا شي حاجه، يجي هنايا كيدير هاد لابارتي اللي دوي، ولا غير من الاول تقدر تخرج، يعني تقدر تلقى غير عدد واحد كينتمي لهذا المجال هو اللي كتاخذ كاع ما دير شي كامل. بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا لا سويت افيك لا فونكسيون. ان شاء الله فيديو اخر ونشرح عاوتاني شي مسائل اخرين فين عاوتاني لقيتو المشكل. وما تنساوناش من الدعاء ديالكم. السلام عليكم.